Bonjour, aujourd'hui dans la troisième vidéo de la comptabilité générale, on va étudier un cas d'un résultat bénéficiaire. في هاد التمرين الثاني ديال لا كونطابيليتي جينيرال غنتعرفوا على واحد الحاله ملي كتكون عندنا الريزولتا بينيفيسيير. لو كا دون ريزولتا بينيفيسيير انت كتكون عندنا النتيجه الربح، يعني ريزولتا بينيفيسيير. الا كان عندنا التوتال ديال لاكتيف ديال البيلون اكبر من التوتال ديال الباسيف ديال البيلون. الا كان عندنا التوتال يعني المجموع ديال الاكتيف ديال البيلون اكبر من المجموع ديال الباسيف ديال البيلون. في اخر العام كنهضر على لو 31/12 لان الريزولتا كتكون عندنا في اخر السنه 31 في شهر 12. في اي سنه كتكون عندنا الريزولتا يا اما كتكون هاد الريزولتا بينيفيسيير يعني الربح، يا اما كتكون ديفيسيتير يعني خساره. انا غادي ندرس معكم اليوم في التمرين الا كانت عندنا ريزولتا بينيفيسيير. قلنا انت كتكون بينيفيسيير الا كان المجموع ديال لاكتيف اكبر من المجموع ديال الباسيف. وفي كنسجلو هاد الريزولتا enregistré dans le bilan au capitaux propre avec un signe de plus. كنسجلوها في الباسيف ديال البيلون في الكابيتو بروبر مع علامه زائد، بمعنى بينيفيسيير يعني الربح، زائد كتعني بينيفيس، ناقص كتعني ديفيسيتير يعني خساره. لو بيلون كيكون هذا هو الشكل ديالو، ولكن في لو 31/12 ان يعني في اي سنه كتكون عندنا واحد الريزولتا في الكابيتو بروبر. ناخذ هاد ليكزيرسيس. Au 1er janvier N, les éléments du bilan de l'entreprise BB3 sont les suivants. عندنا construction 500,000, عندنا mobilier de bureau 120,000, matériel de transport 80,000, marchandises 600,000, la banque 100,000, capital 800,000, empreinte 420,000, dette fournisseur 180,000 درهم. السؤال اللي طرح لينا في هذا ليكزيرسيس établir le bilan de départ de BB3 au 1er janvier N. قال لك خصنا نصايبوا لهم واحد البيلون ديال واحد في الشهر واحد N يعني ديال 1er janvier. Première chose, la détermination des ressources et des emplois. خصنا نحددوا شنو هما les ressources ou les emplois اللي عندنا في هذه الحالة. Les emplois عندنا construction, mobilier de bureau, matériel de transport, marchandises et la banque. بالنسبة les ressources عندنا capital, l'empreinte, dette fournisseur. نمروا الآن le bilan, les emplois و les ressources. هنرسمنا لو بيلون كيعطينا هذا الشكل، كنحطوا لي زومبلوا في لاكتيف وكنحطوا لي ريسورس في الباسيف. توتال ديال لو بيلون توتال داكتيف 1,400,000 est égal à total de passif 1,400,000. المجموع ديال لاكتيف راه كيساوي لينا المجموع ديال الباسيف. هذه قاعده ضروري انها تطبق. نمروا الان الحاله الثانيه اكزيرسيس. ردوا البال، هنا في هذه الحاله عندنا لو 31/12 ما عندناش لو 1 جانفي، عندنا 31 في الشهر 12، ما عندناش واحد في الشهر واحد. ردوا البال، قلنا في اخر العام كتكون عندنا في البيلون الريزولطا كتكون زايده، راه لو بيلون الاول ماشي هو لو بيلون في الاخر العام، كتكون عندنا واحد الريزولطا. au 31/12 n les éléments du bilan sont les suivants. construction عندنا في هذه الحاله 450,000, mobilier de bureau 200,000, matériel de transport 150,000, marchandises 600,000, la banque 150,000, le capital 800,000, l'empreinte 400,000, le fournisseur 50,000. غتقولوا لي فين هي الريزولتا؟ بلاتي في هذه الحاله انت اللي خصك تعرف بان الريزولتا غادي تكون، غادي نحسبوها بالمبدا اللي كنتابعوه دائما. التوتال ديال الاكتيف خصها يساوي لينا التوتال ديال باسيف. حنا غنتبعوا المنهج ديال ديما، غنحددوا لي ريسورس راه هما نفسهم مع لي زومبلوا نفسهم وكنرتبوهم في البيلون ديالنا. كيعطينا هذا الشكل. ملي كنجمعوا 800,000 سيرو الباسيف، ملي كنجمعوا الكابيتال 800,000 والامبرانت 400,000 والفورنيسور 50,000 راه ما غاديش يعطينا 1,550,000 بحال لاكتيف، لا كتعطينا 1,250,000.
800,000 زائد 400,000 زائد 50,000 كتعطينا 1,250,000. بينما إلا جمعنا الكونستركسيون وموبيلي دو بيرو وماتيريال دو ترونسبور المارشانديز ولا بنك كتعطينا 1,550,000. كنلاحظوا بان التوتال ديال لاكتيف في هذه الحاله ما كيساويش التوتال ديال الباسيف، وهذا خطا. ولكن بلاتي راه قلت لكم في 31 في شهر 12 كتكون الريزولتا، يعني الريزولتا هي اللي ناقصانا في الباسيف. لو كالكول دو ريزولتا دو بيلون، كيفاش غادي نحسبوا هذا الريزولتا؟ قلنا غنتابعوا المبدا ديال التوتال ديال لاكتيف خصو يساوي لينا التوتال ديال الباسيف. عندنا التوتال ديال الباسيف افون لو ريزولتا، يعني قبل ما نحسبوا الريزولتا 1,250,000 درهم. وعندنا التوتال ديال لاكتيف افون ريزولتا، يعني قبل ما نحسبوا الريزولتا 1,550,000 درهم. يعني التوتال ديال لاكتيف في هذه الحاله اكبر من التوتال ديال الباسيف. يعني الريزولتا اللي غنحسبوها غادي نشدو التوتال ديال لاكتيف وغادي نقصو منه التوتال ديال الباسيف. 1,550,000 ناقص 1,250,000 كتعطينا 300,000 درهم. كنشدو التوتال ديال لاكتيف كنقصو منه التوتال ديال الباسيف افون لو ريزولتا، حيت حنا بغينا نحسبوا لو ريزولتا. كتعطينا 300,000 درهم. يعني في هذه الحاله عطاتنا الريزولتا بينيفيس، يعني موجبه. لو ان عطاتنا سالبه غادي نقولوا ديفيسيتير، ولكن تعرفوا على الحاله ديال ديفيسيتير في واحد التمرين ثالث. الان عطاتنا 300,000 درهم، يعني عندنا ريزولتا بينيفيس. Ce bénéfice doit être introduit dans le haut du passif du bilan، يعني في الكابيتو بروبر. قال لك هذا الربح خصو يتسجل في الاعلى ديال البيلون، وبالضبط في الكابيتو بروبر في الباسيف كيكون على هذا الشكل. هذه هي الريزولتا. كتلاحظوا الان بان اللي جمعتو 800,000 ديال الكابيتال زائد 300,000 ديال الريزولتا زائد 400,000 ديال لومبرانت زائد 50,000 ديال الفورنيسور غتعطيكم 1,250,000. يعني في هذه الحاله كيكون عندنا التوتال ديال الاكتيف كيساوي لينا التوتال ديال باسيف. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس مزيان. وفقكم الله، وما تنسوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم اي جديد بخصوص لي كور اللي عندكم.